راه السماء راه طاحت من الفوق، السماء راه رات وجات على هذا ال pâtisserie هذا. راه واحد جوج ضحايا مضروبين، واحد مضروب في الراس، واحد مضروب في رجليه مهرس، هنا قدام مسجد المجاهدين. السيدة وراها اللي تضرب، السيد راه كنتسناو l'ambulance دروك تجي ليهم. اللهم إنا لا نسألك رفض القضاء لكن نسألك اللطف فيه. يلا يلا ملي يلا ملي. 5 ثواني، لا، 5 ثواني اخويا. سير وراه الموت الروح. الناس شكون اللي بخبارو الزلزال وقع؟ الناس راه كلشي خارج. السلام عليكم. المهم سبحان الله تكون شي هزه ارضية واحدة اخرى ولا شي حاجة اللي هي اخطر. من بين الاشياء ديال الوقاية انه الناس اللي في الزنقة يبعدوا من البوطويات ديال الضو، يبعدوا من الاشجار، يبعدوا من بلايص فين كاين الحيط، يحاولوا يمشيو شي بلاصة مفتوحه. الناس اللي صايقين يوقفوا، انا كنت صايق، انا وقفت دابا. بعدوا من الحيوطه والشراجم والبيبان في ديوركم. تمشيو تحت شي طابله ولكن تغطيو راسكم، ومن الاحسن تغطى الراس بمخده. هادشي اللي كاين. المهم في حالات ما اذا كان الشك كبير ما بيبقاش شوية يتسنى، المهم يبقى في شي جهة فيها اتساع، والغاز يتطفى، الغاز يتطفى هو الضو يهبط ديك الساعة والغاز au cas où. المهم الله يحفظ. هادشي اللي قريت بعدا في الوقاية من الزلازل، والله يلطف بينا. انا حسيت به في اكادير، عائلتي حسوا به في الرباط، الله يدير فيها خير.